بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما عودناكم طبعا بمنتجاتنا الجميلة العصرية المنزلية، جبت لكم النهاردة منتج جميل جدا، منتج لا غنى عنه في أي بيت، وهي الفتاحة المتعددة الاستخدامات. تمام، زي ما انتم شايفين شكل الكرتونة من الخارج بتكون بالشكل ده. تعالوا نشوف الفتاحة من الداخل بتكون شكلها ايه وازاي بتستخدم. الفتاحة طبعا تقدروا تفتحوا بيها البيبسي والكوكاكولا، فيها مبشرة، تقدروا تفتحوا بيها علب السلمون والتونة والمعلبات، بتكون بالشكل ده. تمام، زي ما انتم شايفينها بالشكل ده، والتقفيل ده جميلة جدا ورائعة وسهلة الحمل. طبعا القطعة دي بتكون لفتح المعلبات زي التونة والسلمون والصفائح الكبيرة وغيرها، بتكون بالشكل ده. تمام، وطبعا دي بتكون بتفتح الأزايز البيبسي والكنزات. تمام، فتحة جميلة جدا ورائعة زي ما انتم شايفينها بالشكل ده. طبعا موجود فيها مبشرة بالشكل ده، بتكون بالشكل والتقفيل ده. ده شكل فتاحة الكوكولا المتعددة الاستخدامات. فتاحة جميلة جدا، فتاحة لا غنى عنها في أي بيت، هتسهل عليكم حاجات كتير قوي. سعرها هايل جدا جدا ورائع، توفر منها بكميات. لو حابين تستفسروا عن أي شيء عن المنتج بتسيبوا لنا تعليق أسفل الفيديو واحنا بنرد على حضراتكم. تمام، يوجد شحن لدينا لجميع المحافظات داخل وخارج مصر. وما تنسوش طبعا تدعمونا للقناة بلايك وسبسكرايب عشان يوصل لكم كل ما هو جديد وجديد من منتجاتنا العصرية والمنزلية الجميلة. وشكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.